أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام را. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. طه طاسيم طاسيم ياسين صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله.